بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلا کلمہ طیب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ،
لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 لا إله إلا الله مح
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.